تعيش كبره يا محلى السفره، كل من حزم عمره والدمع بالعين. يا الله، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. متابع من المسير نحو كربلاء. مثل ما تعرفون انه امس وصلنا الى قريب على ناحية الفضلية، لكن اليوم يعني قريبين واصلين على ناحية الفضلية. ونمثلكم هذه المسير اللي هي نهاية مسيرنا، راح تكون محافظة الناصرية، ومن بعدها راح نستراح وبعدين نكمل الى كربلاء. اجواء الخدمة ممتازة تمام التمام، لكن شوي المواكب بدأت تتأسس يعني بدايتها، وإن شاء الله توفيق للجميع. والنادي لبيك يا حسين. رحلة تعيش كبرى يا محلى السفرة، كل من حزم عمره والدمع بالعين. يلا كل خطوة محسوبة يما الله مكتوبة، كل قلب محبوبة كربلاء وحسين. انوي واقصد وامشي والراية ترفد، انوي واقصد وامشي. حاليا وصلنا الى جامع الفضلية، ما تبقى شيء ان شاء الله محافظة الناصرية. والساعة حاليا يعني بدأت تقترب على اذان الظهر، ومستمرين بالمشي نحو كربلاء الحسين. اللهم صل على محمد وآل محمد. هذه هي بدايات محافظة الناصرية، مثل ما تشوفون هذا المجسر اللي من عنده تنطلق محافظة الناصرية. ساير كل ثاني ما نتعب، سهلة رحلة بيها الرحلة عمي، بيها السهر بيها التعب. هلا هلا يلا ابويا. دامك تسافر بس القلب طاير، ما تشيل القاع. يلا نحن العقل الى نهر الفرات متصل في محافظة الناصرية. ما ابغى شيء ان شاء الله، وندخل الى مركز محافظة الناصرية، وهناك راح يكون مستقرنا الحج يوم 7/0 وننطلق. السبب كل شي اعجاز السجله، وتشوف العجب وتشوف العجب. عجبه ارقام واعداد وكرم، عجبه ليحسب ما تكفى ارقام ولا كتبه. كل هذا لكن تسمع الان رحلة ايش بيها الرحلة ابويا؟ لا تستوحشوا طريق الحق لقلة السالكين. اليوم ان شاء الله نختم الفيديو، ولا هو ليس ختام، هذه بداية مع الحسين، لكن ختام وصلنا الى محافظة الناصرية اليوم مع الصفر. وان شاء الله بيوم استشهاد الامام الحسن عليه السلام ننطلق نحو كربلاء، وننطلق لكم الفيديوهات بعد من جديد. لكن هذا اليوم